بتمسك طوبه وتحاول تخلص على امها، بس ما تعرفش ان امها نايمه الناحيه الثانيه وبتضربها كمان، والام بتقوم وبتكون مصدومه من اللي شايفاه، وبتقوم وتفضل تدور على الفلوس اللي هي مخبيها في الاوضه. امها بتطلع التليفون وبتصور اللي هي بتعمله، وبتلاقي اخيرا مكان الفلوس، وبتقول اخيرا كده هقدر ادفع كل الديون اللي عليا. واول ما بتطلع امها بتفضل تعيط عشان مش مصدقه ان بنتها تعمل فيها كده. وهي خارجه اختها بتشوفها ماسكه علبه الفلوس بتاعت امها، بتتصرف وبتقول علبه فلوس امي بتعمل ايه معاكي، وبتروح وراها وبتلاقي ان هي بتدفع الفلوس للعصابه اللي كانت مستلفه منهم الفلوس، وبيقولوا لها الفلوس قليله جدا، وبتقول لهم انا قتلت امي عشان اعرف اديكم الفلوس دي. واختها بتتصدم من اللي سامعاه وبتجري على امها. حاطط العصابه بيقولوا لها ازاي جالك قلب تعملي كده في امك عشان مبلغ صغير زي ده. واختها لما بتروح على البيت بتلاقي ان امها لسه عايشه بس عماله تعيط، وبتوريها الفيديو وبتقول لها اللي حصل. وبعد شويه بتطلع تجري من العصابه وبتقول كويس عرفت اهرب منهم، بس بتلاقي اختها قاعده في الشارع وعماله تعيط، وبتروح لها وبتقول لها في ايه، وبتقول لها انا رحت البيت لقيت امك ماتت، وبتقول لها الصراحه انا اللي عملت كده، وبتقول لها كمان مصلحه عشان ناخد الورث. وبتوريها بقى التليفون ان هي كانت متسجل كل حاجه عشان تحبسها. وبتيجي امها وهي بتعيط وبتتفاجئ ان امها لسه عايشه، وبيجي العصابه اللي انت كنت بتحاولي تهربي مننا وبيقول له هاتها، بس امها بتكون حنينه برضه عليها وبتدي له كل الفلوس اللي معاها عشان يسيبوها. وبنتها بتستغرب وبتقول لها انت عملتي كده ليه، وبتقول لها عشان بنتي ومستحيل اخلي حد يكلمها، ورئيس العصابه اللي انت محظوظه عشان عندك ام زي دي.